Bonjour chers élèves. Voici la réponse des questions d'évaluation qu'on a déjà posées. هذو الأجوبة على الأسئلة اللي حطينا على l'évaluation في الفيديو السابق. ها هما الأجوبة ديالهم. دونك السؤال الأول: le titre La boîte à merveilles. L'auteur Ahmed Sefraoui, c'est un roman autobiographique. Date de publication en 1954. Donc la description de la maison de la voyante Dar Chouafa. Comment elle est décrite dans l'extrait. Donc, il se trouve au rez-de-chaussée. Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par le Chouafa, principal locataire. Au premier étage, habitaient Driss Laouad, sa femme Rahma et leur fille. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. Rahma fait la cuisine sur le palier. Nous partagions avec Fatma Bziouia le deuxième étage. دونك في هاد السؤال هذا التاني ما غاديش نديرو هاديك لا ديسكريبسيون كامل اللي كاينه في الاكستري، غناخدو غير اللي عندنا به الغرض، غير سكي اسونسيال. دونك قالك وصف لا ميزون دار الشوافه كيفاش دايره، دونك مناش كتكون، فين جات، شحال فيها ديال لي زيتاج، وشكون اللي كيسكن في لي شامبر او في شاك ايطاج، شكون هما لي زابيتون ديالو. فوالا ندوزو لا ترويزيام كيستيون. Ce qui montre donc déjà ضروري باش الجواب والسؤال يكون عندنا صحيح والتركيبة ديال الجواب تكون صحيحة، خصنا نحترموا لا فورمول ديال السؤال. دونك qu'est-ce qui montre que سيدي محمد souffre de la solitude؟ الجواب خصو يكون بالطريقة التالية: ce qui montre que سيدي محمد souffre de la solitude سي، نديرو سي وغنديرو جوج نقطات عاد نبداو الجواب. دونك الجواب بيان سور خديناه من l'extrait. Je songe à ma solitude et j'en sens tout le poids. Ma solitude ne date pas d'hier. يعني هاد الوحدانية قتلتني، كنحس بواحد الثقل كبير عليا. فوالا دونك هذا هو سو كي مونطر كو سيدي محمد سوفخ دو لا سوليتود. السؤال الموالي الرابع. دونك او سو تروف لو مسيد؟ لو مسيد اولا ليكول كورانيك بحال كنقولو سو تروف دونك الصيغة ديال الجواب خصها تكون كالتالي: لو مسيد سو تروف لا بورت دو درب نوالا. هذا هو الجواب ديال السؤال. ندوزو الجواب الخامس: pourquoi le narrateur ne veut pas aller au bain mort؟ دونك الجواب ديما خصنا نحترمو صيغة الجواب، كنقولو le narrateur ne veut pas aller au bain mort parce que. دونك ضروري خصنا نجاوبو بهاد الصيغة التالية: parce qu'il ne l'aime pas car il a un sentiment de malaise envers ce dernier. ما كيرتاحش ملي كيمشي للحمام مع الأم ديالو. دونك لو بان مور كما ديجا قلنا هو الحمام. ندوزو للسؤال السادس. دونك السؤال السادس كيقول: comment le narrateur considère-t-il le bain mort؟ le narrateur هو سيدي محمد. دونك الجواب غيكون كالآتي: سيدي محمد considère le bain mort comme un espace d'impudeur et de laisser aller, comme un lieu de potage et de commérage. c'est-à-dire كيتجمعوا فيه العيالات بلاصة الإشاعات، بلاصة الهضرة الخاوية والجموع الخام. فوالا لا ريبونس. ندوزو للسؤال الأخير ديال الأسئلة اللي سبقت وحطيت لكم في لا فيديو بريسيدونت. رحمة إلى لا زبيدة سو سون ديسبوتي. دونك السؤال كيقول بوكوا رحمة إلى لا زبيدة سو سون ديسبوتي. سو سون ديسبوتي كتعني علاش تناقشوا ولا علاش دابزوا. دونك الجواب هو كالتالي: رحمة إلى لا زبيدة سو سون ديسبوتي à cause de la lessive. La lessive boîte التصبين. car la Zoubida a trouvé la terrasse pleine de vêtements. La lessive de رحمة. دونك لقات السطح عامر بالحوايج، ولالا زبيدة ما لقاتش فين تنشر حوايجها، حيت رحمة سبقتها وصبنات ونشرت الحوايج. داكشي علاش تناقشوا ودابزوا بالهضره. دونك كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوش ديروا جيم، تشتركوا وتبارطاجيو مع اصحابكم باش تعم الفائده. وحظ موفق في النقطه ان شاء الله. الله يعاونكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.